أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. بارك الله فيك أعزائي الطلاب والطالبات في الصف الثالث الابتدائي. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم مع الوحدة الثامنة، البحار والمحيطات. ونتعرف هنا على هذه المشاهد، وتعرفون جميعا أسماء هذه الحيوانات. أين الحوت؟ أين قنديل البحر؟ أين المرجان، الشعب المرجانية؟ أين نجم البحر؟ تعرف على أسماء هذه الحيوانات البحرية. نضع هنا علامة صح عند الصورة المتعلقة بالبحر. هل هذه الصورة تتعلق بالبحر؟ نعم، هو يصطاد على شاطئ البحر، نضع لها علامة صح. وهل هذه تتعلق بالبحر؟ بالتأكيد. لكن هل هذه تتعلق بالبحر أم بكرة القدم؟ وهل هذه لها صلة بالبحر؟ هذه الأسماك لها صلة بالبحر؟ نعم. وهذه لكن هذه لها صلة بالبحر، وهذه الصور التي لها صلة بالبحر نضع لها في الدائرة البيضاء علامة صح. ونأتي إلى هذه الصورة ونعبر ونقدم وصفا لزيارة قمت بها للبحر. تلميذ أو تلميذة سوف يقول: أنا ما زرت بحرا قبل ذلك. سنقول له: تخيل واكتب من الخيال. أنت أكيد رأيت مسطحات مائية، ولو أنك زرت حديقة فيها حمام سباحة مثلا، فاعتبرها بحرا وعبر، قدم وصفا لما تراه. أمواج عالية كالجبال، أرى سفينة ضخمة تسير فوق سطح الماء، أرى هناك حقول لاستخراج النفط والبترول وغير ذلك. جمل بسيطة خفيفة تتكون من كلمتين 3 كلمات تعبر بها عن المشهد الذي تراه، وتتعود منذ الصغر أن تتكلم وتكتب. هنا المشروع يتعاون فيه عدد من التلاميذ لتحديد مواقع المملكة العربية السعودية. ماذا يوجد شرق المملكة العربية السعودية؟ الخليج العربي. ماذا يوجد غرب المملكة العربية السعودية؟ البحر الأحمر. إذن ستأتي مجموعة تتكلم عن الخليج، وستأتي مجموعة تتكلم عن البحر الأحمر، وتجمع كل مجموعة معلومات. أين موقع هذا المسطح المائي؟ الخليج يوجد شرق المملكة، البحر الأحمر يوجد غرب المملكة. البحر ما شكله؟ ما لون الماء فيه؟ ماذا يوجد فيه من أسماك ومن حياة بحرية؟ نكتب ونتعرف على هذه المعلومات، ونجري مناظرة بين الفريقين. يعني كل فريق يقدم ما لديه من معلومات، ومواجهات بين الفريقين، مواجهات نافعة بالفكرة النافعة والمعلومة الصحيحة. تستمع إلى النص وتجيب من خلال استماعك للمعلومات. واضح أن النص يتكلم عن الكرة الأرضية، هذه هي صورة الكرة الأرضية. واضح أن فيه كلام عن المملكة العربية السعودية وشبه الجزيرة العربية والخليج العربي والبحر الأحمر. واضح أنه سيتكلم عن خريطة الكرة الأرضية كلها وما فيها من محيطات. لاحظ المحيطات، هذا واحد، المحيط الهادي. سيأتيك سؤال: ما أسماء المحيطات التي سمعت في النص، التي سمعت بعضها في النص؟ المحيط الهندي هل يوجد في النص؟ المحيط المتجمد الجنوبي والمتجمد الشمالي والمحيط الأطلنطي والمحيط الهادئ مرة أخرى يدور حول هذه الكرة الأرضية، يدور يعني يظهر من اليمين ويظهر من اليسار. هذه محيطات. طب والبحار؟ يوجد الخليج العربي، يوجد البحر الأحمر، يوجد في العالم البحر المتوسط، يوجد البحر الأسود في آسيا مثلا، يوجد البحر الميت في آسيا أيضا. كثير من البحار توجد، والأنهار
يوجد نهر الأمازون، نهر النيل، نهر الفرات، كثير من الأنهار توجد، والهضاب والجبال والسهول. النص ذكر بعض الأشياء، نستمع باهتمام ونجيب بتركيز ونتعود الفهم مع القراءة الصحيحة، شيئا شيئا، درسا درسا. المعنى العام للنص بالتأكيد كان يتكلم عن الكرة الأرضية وما فيها من بحار ومحيطات وجبال وسهول وهضاب. طب لماذا تبدو الكرة الأرضية زرقاء؟ لأن أغلب سطح الكرة الأرضية عبارة عن مياه، مسطحات مائية، محيطات وبحار، وهذه المياه لونها أزرق، فيكاد اللون الأزرق يسيطر على الخريطة وعلى الأرض كلها. أيهما أكبر، البحر أم المحيط؟ المحيط أكبر. تعود إلى الخريطة لترى المحيط أكبر من البحر. اذكر أسماء محيطات، ذكرنا ورأينا في الصورة، وبحار وذكرنا. اذكر أسماء البحار التي سمعتها في النص، هنا محدد السؤال، التي سمعتها في النص. مثلا ربما لم تسمع كلمة البحر الأسود في النص، لكني ذكرتها لك في الخريطة. لماذا سمي البحر الأحمر بهذا الاسم؟ لأنه يغلب على لون مياهه اللون الأحمر مثلا. لماذا سمي البحر الميت بهذا الاسم؟ لأن الكائنات لا تستطيع الحياة فيه. نعم، ذكر في النص أسماء بحار تطل عليها المملكة العربية السعودية. ذكرنا المملكة غربها البحر الأحمر وشرقها الخليج العربي وبحر العرب. كيف يمكن الاستفادة من البحار في توفير مياه صالحة للاستخدام؟ بتحلية مياه البحر، طرق مختلفة لتحلية مياه البحر. ما الصعوبات التي تواجه بلادنا بسبب قلة مصادر المياه؟ أكيد الصعوبات التي تواجه بلادنا بسبب قلة مصادر المياه، مثلا عدم القدرة الكافية على الزراعة وإنتاج المحاصيل بشكل وافر، وإيجاد صعوبة وتكاليف في توفير مياه الشرب وغير ذلك. ما دوري في المحافظة على المياه؟ أن أقتصد وأوفر عند استخدام الماء، وأنصح غيري بذلك. هنا البحر الأحمر هل هو غرب المملكة العربية السعودية؟ هذا صحيح، لكن نأتي إلى أقسام المسطحات المائية. في منها بحار، في منها محيطات، والمحيط مثلا الهادي، الأطلنطي، الهندي، المتجمد الشمالي، المتجمد الجنوبي. هذه هي الأسئلة، قلت لكم ستأتي أسئلة. بحار تقع داخل حدود المملكة مثلا، هل البحر الأحمر؟ هل البحر الخليج العربي وبحر العرب؟ البحار تقع خارج حدود المملكة، هل البحر المتوسط؟ البحر الميت؟ بحر قزوين مثلا، البحر الأسود؟ أكمل الشكل. البحار والمحيطات، هنا على اليمين البحار وعلى اليسار المحيطات، وفي الوسط التشابه بينهما، يعني يجمع بينهما. مثلا البحر والمحيط يتشابهان في ماذا؟ مياه كل منهما مالحة. يوجد في البحر وفي المحيط حيوانات ضخمة، وأيضا عمق البحر وعمق المحيط يعني يمتد العمق إلى مسافات كبيرة. هذا التشابه. لكن البحار تنفرد بماذا؟ أقل عمقا من المحيط وأقل اتساعا من المحيط. طب والمحيط أكثر اتساعا وأكثر عمقا. طب والبحار يوجد فيها أنواع محددة من الأسماك ومتوسطة الحجم، والمحيطات يوجد فيها أنواع ضخمة جدا من الكائنات الحية والأسماك. هذه الاختلافات. النشيد.
أمام البحر. أمام البحر قد وقف صبي يجمع الصدفا، وحين الموج بلله أحس البرد فارتجفا. سؤال عابر ثار بنفس الطفل فاحتار، يحار القلب والفكر فمن سواك يا بحر. جلال روعة سر تحير قلب من وصفا. وراح البحر يبتسم وبالشطآن يرتطم، وحين الطفل أحرجه أزاح الصمت واعترفا. وقال البحر يا ولدي سل الأسماك في كبدي، وسل موجي تجد قلبي بحب الله قد هتفا. إله الكون سواني ومن يرعاك يرعاني. تبسم بعدها الطفل وحيا البحر وانصرفا. نعم، نقرأ بشكل صحيح، نخطئ ونصحح ونفهم الأناشيد، القرآن، الأحاديث، الكلام المكتوب، ونكون إحساس الطفل ومشاعر الطفل ومعلوماته بشكل صحيح، خطوة خطوة، شيئا شيئا، في بساطة وبأسلوب مبسط وبالهدوء. نلاحظ صبي وقف أمام البحر، والقصة يقول الشاعر أمام البحر قد وقف هنا، هو أعطاها ألف زيادة، هو طفل واحد، صبي واحد، لكنها أعطاه لكي يجعل هناك نغم بين الكلمة الأولى وقف، نهاية يعني النصف الأول، ونهاية النصف الثاني الصدفة، يعني جعل مد للفتحة، لكن هو صبي واحد. أمام البحر قد وقف صبي يجمع الصدفة. الصدف الذي يحتوي على اللؤلؤ الذي يلقي به الموج على الشاطئ. فراح هذا الصبي يجمع الصدف، وحين الموج بلله، الموج نثر عليه قطرات الماء، أحس البرد فارتجف، يعني ارتعد وارتعش من برد الماء. سؤال عابر ثار يعني ظهر في ذهن وفي عقل الصبي، سأل نفسه، ثار بنفس الطفل فاحتار، احتار الطفل يفكر. يحار القلب والفكر فمن سواك يا بحر. القلب يحتار والفكر أمام عظمة هذا البحر، أمام عظمة الله في هذا البحر، ويتساءل أي إنسان من سوى هذا الماء وهذا الموج؟ ما الذي يحرك هذا الموج؟ الرياح الشديدة. ويحكي الطفل جلال، يعني شيء عظيم، شيء مهول، شيء مبهر، روعة، قمة الجمال، سر فيه أسرار تحير قلب من وصف. الذي يأتي ليصف البحر قلبه يحتار، كيف يصف عظمة رهيبة وجميلة وعالية وقوية. لاحظ، أنا أكرر لك الكلمة بمعاني كثيرة حتى نبني أنفسنا. وراح البحر يبتسم، البحر يضحك. كيف يضحك البحر؟ يتحرك ويثير جمال الإنسان، ويضحك ويفرح ويبهج من يراه، هذه معناها. وراح البحر يبتسم وبالشطآن يرتطم، الموج يعني يصطدم ويرتطم بالشاطئ بالبر. وحين الطفل أحرجه، يعني كأن الطفل سأل سؤالا عظيما، أحرج البحر وجعله يفكر ويبحث عن إجابة. لما أحرجه الطفل أزاح الصمت، البحر أزاح الصمت، يعني أبعد عنه الصمت وتخلى عن صمته، واعترف وتكلم وأخرج ما فيه. وقال البحر يا ولدي، يكلم الصبي، سل الأسماك في كبدي. تريد أن تعرف؟ اسأل الأسماك الموجودة في باطني، في كبدي، في داخلي، تحت سطح الماء. وسل يعني اسأل، وسل موجي تجد قلبي. سل أمواجي يا طفل يا صبي، تجد قلبي
بحب الله قد هتف. تجد قلبي يهتف ويصرخ وينادي بحب الله، يعترف بحب الله. إله الكون سواني، يعني البحر يقول ذلك، وقلبه قلب البحر يقول إن إله الكون سواه. إله الكون سواني، صنعني، خلقني، أوجدني. ومن يرعاك يا طفل يرعاني، من يحرسك يحرسني، من يمدك بالماء يمدني بالحياة، وهكذا. تبسم بعدها الطفل. كان البحر هو الذي يتبسم منذ لحظات، الآن يبتسم الطفل. تبسم بعدها الطفل وحي البحر وانصرف. طبعا انصرف بعد أن جمع في داخله معلومات وأحاسيس ومشاعر هي التي نفعلها الآن عندما نبين لكم المعاني. وهنا نتعرف على معاني بعض الكلمات. ارتجف، ارتعش، اهتزت أطرافه من البرد. ثار، خطر وظهر. ثار يعني برز وظهر. احتار، تردد، ماذا يقول أو ماذا يفعل. أزاح يعني أزال وألقى عنه هذا الأمر أو هذا الشيء، أو ألقى عنه هذا الصمت. وهتف، دعا ونادى. الدرس الأول في هذه الوحدة يتكلم التلاميذ والتلميذات عن الأحياء البحرية. نقرأ فقرة واحدة. تعيش في البحار والمحيطات كائنات حية كثيرة، من أهمها الأسماك، السلاحف، نجم البحر، المرجان، المحار، سرطان البحر، الأخطبوط، قنديل البحر. هذه التي تعرفنا عنها في الصور والمشاهد السابقة. كي نفهم ونستوعب ما يلي. هنا الإجابات شفهية، حوار بينك وبين نفسك بملاحظة الصور والمشاهد واستنتاج الأفكار. لماذا سمي نجم البحر بهذا الاسم؟ تنظر لشكله تعرف الإجابة. لأنه يشبه شجرة؟ لا. لأنه يشبه سيارة؟ لا. سمي نجم البحر. إذن ماذا يشبه؟ خلاص أنت عرفت الإجابة. لا أريد أن أحطم ذكائك وتفكيرك، وما أريد أن تستنتج أنت. ما الحيوان الذي نراه على شكل شجرة؟ عد للمشاهد وانظر. ما الحيوان الذي يشبه شجرة؟ استنتج أنت. ويأتي على ألوان مختلفة سهل التعرف عليه. اشتهر سكان الخليج بصيد حيوان بحري عجيب، فما هو؟ النص موجود فيه، وأنا حاولت أن أخفف عنكم القراءة شيئا ما. نقرأ أشياء ونترك بعض الأشياء لكم، والطريقة تأخذونها وتتعودون عليها. ما الحيوان الذي يعرف بأبو مقص؟ في الصورة موجود، في المشاهد نعم. ما الذي يميز الأخطبوط عن غيره من الحيوانات؟ يعني مختلف في إيه؟ في أي شيء هو يختلف؟ هل مثلا له مثلا 100 مثلا من الأرجل؟ هل له مثلا شوارب؟ ماذا فيه من الاختلاف؟ ما اسم الحيوان الذي ليس له رأس؟ هل هو نجم البحر؟ الله أعلم، ممكن خطأ ممكن صح. أقترح 3 عناوين أخرى للنص، يعني نفهم العنوان ونكتب. مثلا من أعاجيب البحار، ممكن من مثلا أسرار البحر، ممكن. اكتب عناوين مناسبة للموضوع. ويأتي يعرض عليك بعض المشاهد أيضا. أتعرف صورة الحيوان البحري ثم أصله بما يميزه عن غيره كما في المثال. يعني نجم البحر مثلا له 5 أذرع، 5 من الأذرع. هذا ما يميزه. طيب ماذا يميز هذا الحيوان؟ زعانفه الطويلة. ماذا يميز هذا؟ هل هو سلحفاة أو يشبه السلحفاة؟ ماذا يعني الاختلاف الذي فيه عن باقي الحيوانات؟
طب وهذا ماذا يميزها؟ هل هي تطير؟ تقفز قفزات عالية، عندها القدرة على القفز. وهذا بما يمتاز، عنده شبكة مثل شباك الصيد. إذن أكمل الفراغات في الخريطة الذهنية الآتية، خريطة ذهنية بما يناسبها من النص. أهم الكائنات الحية التي تعيش في البحار والمحيطات. كتب السلاحف. طب وأنت ماذا تكتب؟ لاحظ هو كاتب أيضا السلاحف، وكاتب عنده المحار، وكاتب عنده الأخطبوط، وكاتب نجم، كاتب 4 وباقي لك 4، والمشاهد كانت كثيرة. طيب بالنسبة للسلاحف مثلا سنكتب تحتها أشياء. حيوان ليس له رأس، ما هو؟ هتكتبه هنا. يعني ستتعرف من الصورة، من الوصف، وتكتب اسم الحيوان. هنا اسم الحيوان وتكتب له وصف. يعرف بأبو مقص، من هو؟ تكتب أعلى منه. المحار ماذا هو؟ طيب على شكل شجرة ذات ساق سميكة، ماذا هو؟ ما اسم الحيوان؟ طب الأخطبوط اكتب عنه ما صفته الرئيسية. متعددة الأنواع والأحجام، ما هي؟ السلاحف مثلا؟ لا، كتب هو السلاحف هنا، إذا خطأ الإجابة، السلاحف هنا خطأ. طيب نجم البحر يشبه ماذا؟ يشبه السكين، الملعقة، أم يشبه الشمس أم القمر؟ وسماه نجم البحر، سماه نجم البحر. لاحظ هنا أضع علامة صح في الدائرة المجاورة. الصدفة وعاء رقيق يغطي أجسام بعض الحيوانات البحرية، أم وعاء صلب يغطي أجسام بعض الحيوانات البحرية؟ يعني الاختلاف في ماذا؟ في أنه رقيق أو صلب. الصدفة قوية. إذا أنتم عرفتم الإجابة. يهبط يعني ينزل من الأعلى إلى الأسفل، أم يصعد من الأسفل إلى الأعلى ويرتفع؟ لا، يهبط هبوط، يعني إلى أسفل، يعني ينزل. يعني الإجابة الأولى. واضح؟ واضح. كلمة صديق ضدها عدو. كلمة سميكة الضد اللي هو العكس، رقيق، رقيقة، أو رفيعة أيضا، أو نحيفة. الأحياء ضدها الأموات. تعيش ضدها تموت. هذه أحيانا يكون فيها صعوبة هذه الأسئلة. أستخرج من النص كلمة مفردها اتجاه، المفرد اتجاه. طب الجمع اتجاهات. كلمة مثناها مقصان، والكلمة مقص. كلمة مذكرها حي، إذن الكلمة حية، حاء وياء وتاء مربوطة وعليها تنوين. كلمة جمعها أجسام، هي جسم. كلمة معناها ينزل، المعنى ينزل، فالكلمة يهبط. كلمة مؤنثها عجيبة، الكلمة عجيب، وتكون مؤنثها عجيبة. أكمل خريطة الكلمة. متشابهة، الضد مختلفة. طيب ونوع الكلمة من الأسماء، اسم يعني. والمرادف يعني متشابهة يعني متماثلة، متقاربة، ومتماثلة أدق. الكلمة في جملة. الحيوانات البحرية متشابهة في أنها عجيبة وغريبة في تكوينها ومن أسرار البحار، ممكن. نوع الكلمة، نوع الكلمة يعني هي من الأسماء. نوع الجملة يعني الجملة التي كتبتها أنت، وليس نوع الكلمة. هنا نوع الكلمة متشابهة من الاسم، لكن نوع الجملة التي كتبتها أنت. مثلا لو كتبنا هذه الكلمة في جملة: الحيوانات البحرية متشابهة في أسرارها،
بدأنا بكلمة الحيوانات البحرية فالجملة اسمية. ولو كتبنا تتشابه أو تتماثل الحيوانات المتشابهة في صفاتها فبدأنا بفعل، نكتب نوع الجملة فعلية. الأداء القرائي، كلمة يهبط هي فعل مضارع مرفوع فوقه ضمة، فوق آخر حرف ضمة، ليس قبله أداة تنصبه ولا تجزمه، فهو فعل مضارع مرفوع. كلمة صدفة فيها تنوين كسر، كسرتان تحت التاء المربوطة. لكن عندما نأتي إلى كلمة حيوان فيها تنوين ضمتان، ينطق في نهاية الحرف صوت يشبه النون غير النون الموجودة فيه، يعني موجود نون في الكلمة حيوان، لكن أيضا الضمة الثانية تأتي بنون أخرى في اللسان فقط، تصير الكلمة حيوان نون، صوت النون مرتين، مرة للنون الحرف ومرة للنون التنوين. كذلك مختلف هنا، ولكن ليس هنا حرف نون، مختلف يظهر صوت النون مرة واحدة. أذرع صوت النون يظهر مرة واحدة وهو تنوين كسر. واضح؟ عجيب، سريعا، نلاحظ هنا في تنوين الفتح كتبت فتحتان مع ألف زائدة. كثير من الحروف عندما تأخذ فتحتين تأخذ ألف زائدة معها، إلا التاء المربوطة عندما تأخذ فتحتين لا تأخذ ألف. واضح الكلام؟ تركيب لغوية يعني مهارات اللغة. يعني استخرج 4 كلمات منونة تنوين فتح، فتحتان كثيرة في النص موجودة. طيب 4 كلمات تنتهي بتاء مربوطة، تاء مربوطة موجودة في كلمة منونة وموجودة في كلمة مربوطة. واضح؟ كثيرة موجودة التاء المربوطة في النص. نريد كلمات فيها حرف الهاء ليس له نقطتان، حرف الهاء يشبه التاء المربوطة وليس له نقطتان. 4 كلمات منونة تنوين كسر، كلمات فيها تنوين كسر، منونة فيها تنوين كسر، كسر فيها تنوين كسر، لكن أن تلتزم بالنص. واضح؟ 4 كلمات تحوي حرفا مضاعفا، كلمة مضاعفا فيها حرف العين فوقه شدة وفتحة، يعني مشدد يعني مضاعف، والنص مليء بالحروف المشددة. 4 كلمات منونة تنوين ضمتان. 4 كلمات تنتهي بألف مقصورة، الألف المقصورة التي تكتب إما قائمة وإما تشبه الياء وليس لها نقطتان. واضح؟ وأنا شرحت هذا في دروس. 4 كلمات تنتهي بتاء مفتوحة، تاء مفتوحة يعني هي في كلمة كلمات، هذه تاء مفتوحة ممدودة على السطر، يقولون تاء مفتوحة أو تاء مبسوطة. واضح؟ موجودة كثيرا في النص السابق. ضع النص أمامك وانقل الكلمات حسب المهارة المطلوبة. ونكمل هنا، أكمل الجمل الآتية بكلمات تبدأ بهمزة قطع. همزة قطع يعني الهمزة التي تكتب فوق الألف أو تحت الألف أول الكلمة، مثل كلمة أسماك، أولها فوقه همزة، ألف بهمزة تسمى همزة قطع. لكن همزة الوصل ألف دون همزة. إذا نأتي بكلمات فيها همزة قطع. تتعدد أنواع الأسماك، أنواع فيها كلمة همزة قطع، نعم. واضح؟ تتعدد أنواع الأسماك وأشكالها، وأشكال أيضا فيها همزة قطع. ما أعظم، كلمة أعظم فيها همزة قطع، قدرة الله. وما أجمل فيها همزة قطع. ورقم باء الآن. لسكان الخليج العربي تاريخ في صيد المرجان واستخراج اللؤلؤ والانتفاع به. سرطان
البحر حيوان عجيب يتحرك سريعا في كل الاتجاهات دون أن يغير اتجاه جسمه مثلا. أكمل ما يأتي بكلمات تحوي حروف مد. مد بالألف بحار، أسوار، أشجار. مد بالواو قلوب، زهور، جسور، عبور، لا يريدها على وزن مثلا جمع، قلوب، جسور، زهور. محيط مثلا سرير. مد بالياء يعني حرف ياء سهل في نطقه ويسبقه حرف مكسور، محيط. طيب وسرير وجرير وخرير الماء. هكذا مد بالألف والمد بالواو والمد بالياء نأتي بكلمات من النص وأيضا من خارج النص، لأنه هنا لم يحدد. إن شاء الله نلتقي قريبا في درس آخر من دروس اللغة العربية. نتمنى لكم السعادة والتفوق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.